صحيتو يا الخاوة، فإنني والله مستبنج ومستطلع عندما ألتقي معكم، فإنني مستطلع. كيف حالكم؟ فلدي مشكل عويص، ليس عويص، فلدي هو ليس مشكل يعني، ولكن أريد أن أعرف هل لديك اسم؟ اسم ويا حبيبي، اسم ويا حبيبي. كيف اسمك؟ لا اسمك والله ما شفت. Oui féminin. اسمك كيف اسمك؟ يخرب بيتك، كيف اسمك؟ ها؟ لماذا لن تتكلمين؟ من قبل وانت تلعبين وكذا وكذا، والآن لا أحد، كلهم أصدقاء. نعم نعم أصدقاء. تقولي لهم السلام عليكم ولا صحيت الخوا؟ صحيت الخوا، هيا قولي. هذه قالت لكم هذه هي صحيت الخوا ديالها. مازال تكون علموا لها بالعقل بالعقل. وانا ما عنديش prénom يا الخوا، ما عنديش prénom. او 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 يا لهوي يا لهوي، وشحال عاقلة، مش كي تلعب تلعب. يا والو، تربية تربية تربية، هذه هي التربية. يا مخلوقة واش سموك؟ والله ما على بالي، بعتو ونشوف اللي يجيني على الكوستور الاول هذاك هو. هاي وشنو وشنو؟ اي اي ويا حبيبي نقولوا sur les vidéos انا وياها ياك. Voilà donc voilà، فهذا من تاريخ اليوم. أعلن رسميا بأن استبلاع تواسي وسكتي. قالت لي non، هاو هو ديالهم، تفهموش نتوما تفهموا. Bon نخليك تروحي ترقدي اليوم، كان عندك سفر كبيرة والله غير والله غير كبيرة. ها بصح وشنو كي شتي الترتوخه ترتختي؟ ها تحبي ترتخ انت ثانية؟ واحد البنطيه، هي واحد استبلاع تام. يا bon يا خوا donc voilà، راني نحوس على prénom. ما اسمك؟ والله وثم والله لست أدري. أنا لدي اللي ذكر لأن لا كان عندي أنثى كذلك، بولا بولا بولا، une intelligence extraordinaire. Les femelles sont plus intelligentes, nettement, que les mâles. Et on retrouve ce type d'intelligence chez les humains aussi. Hein. Bon, mis à part quelques exceptions, il y a toujours des exceptions. ما نقولكمش شكون. من تيا انا راح نواسيو équipe ياك. شوفي فيا شوفي فيا شوفي فيا شوفي فيا شوفي فيا. هاو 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 هاو. اي bon خوا، أشكركم على حسن انتباهكم، و انتظروا هل لديكم اسم جميل لهذا. والله غير ضربت فيها مش عارف شحال من كيلومتر، جات في ال train TGV يا ربي تجبد. Bon اسمحي لي اسمحي لي، هذه ما فيهاش اللعبة هذه. اقعدي هنايا، لا اقعدي هنا، voilà اقعدي هنا. رغم كل هذا وهذا كله. لا تقلقي، لا تقلقي، هذه هي الخدمة عندنا هنا، هكذا لازم توالفي. واش تحبي نقول لك انا؟ معليش، تزاير يا ربك، تزاير في اللعب. تحيا الجزائر للأبد والاستبلاع التام تام، ما فيهاش نقاش. ازغطي ازغطي، والله غنتي تزغطي. تعالي ازغطي هنا هنا هنا، يعش هنا. جبتي جبتي هنا الزر الأحمر ده.